احنا سمعنا يعني دي ان ال IB program ده it's very heavy ومحتاج مذاكرة كتير. ازاي بتنظمي وقتك ان انت achieve يعني good grades وتذاكري كويس؟ هو لأنه في كتير like assignments من كل ال classes، بحاول إنه أسوي like to do list. فكل يوم أنا لما أروح على البيت بكتب to do list إيش بدي أسوي عشان like ما أنسى شيء. وبحاول أبدأ ال assignments like من أول ما يعطونا إياهم عشان بيكون في like deadline طويل، ف like بحاول هيك أسوي. وكمان لما أدرس يعني بكون عم بدرس الشيء باخد breaks كتير، وعشان like to not get burnt out، عشان like بدي أدرس كتير like لوقت طويل.